السلام عليكم، مرحبا بكم عند علي ديكور ميموني، حي الجديد كاسافاراطا. مرحبا بكم. بغينا نشرحوا clients ديالنا و les amis ديالنا، نشرحوا لهم هاد التفريشه عملناها مطروس الاحلام matelassé، اخر ما يكون باش تعرف شنو كاين. تصوير 2021، شي حاجة الاخرانيه، شي حاجة top، شي حاجة design مزيونه بزاف. وبغينا نشرحوا لكم المخايد ديالها، التلامط ديالها matelassé، ستورميات، من ناحية الرواق، الشبكة ديالو، الطو ديالو، ونشرح لكم دقه بدقة ونشرح ال clients ديالنا. مرحبا. عندنا مخده عملناها 90 بحال هيدا، عملنا مخده 90 من الزواقه ديالها، بسميطه عملناها matelassé، جات كاملة matelassé. فعاود شحال هادي كانوا كيعملوا تسميطه واللحفه، دابا التسميطه هي كتجي منا لحفه منا تسميطه، اخر ما يكون. عملنا لها اللوينات اللي كاينه في هاد المخدة هيدا، الزيتي اللي كاينه في هاد المخدة هيدا هو اللي عملناه، خدمناه في ستورميه اللي كتجي ديكور، كتجي cadeau مزيونه. دخلنا الزواقه اللي كاينه في هاد المخدة هادي، دخلنا في هاد الستورميه هادي اللون اللي كاين تام اللي كاين هنا، عملنا اللي في الزواقه ديال المخدة هو اللي خدمنا بها الستورميه. وستورميه cadeau اللي 40 على 40، الذهبي اللي في المخدة وفي التلميطه هو اللي خدمنا به ستورميه صغيرة هيدا، وكيتباع couleur ب couleur باش كتجي الحاجة مزيونه بزاف. عندنا موديل تا هو مزيون بزاف، موديل كنا كنعملوه، دابا موديل رجع تا هو مزيون بزاف. الطرف عملنا له الهديبات ديالو، شي حاجة اخر ما يكون، موديل 2021. كما كتشوفوا هاد الشوشات اللي عاملين دابا هنايا هو اللي خدمنا في ستورميه تبع عطيتا، خدمة وحده، خيط واحد، خيط ديال الحرير، خيط الصقالي. كما كتشوف الهدوم اللي كاينه هنايا خدمناها في ستورميات، شي حاجة مزيونه بزاف، موديل 2021 باش تعرف شنو كاين. فعلت الصندريات ديال اللوح، client ديالنا خاطرات خاصها تعمل طابوريس تبع التو اللون اللي كاينه في هاد الارضية ديال التسميطه وديال المخدة، تبعت فيها الطابوريس ديالها باش تبدلت على موديل بزاف الحاجات. دابا كاين الناس كاملين كيعملوا كما الخشب كما كوانات كما الصندريات. client ديالنا اختارت باللي ما تعملش الصندريات، تعمل هادو مزيونين بزاف، والصراحة الله جاوها مزيونين بزاف، وجاوها مع التفريشه والتريش اللي خدمنا به. الشبكة عملنا له الصغير ديالو لا يمشي تاني مع هذاك، يجيو بحال بعضيتهم. لينا اللي كتشوف التريش عملناه في الصندريه حتى في الشبكة ديالو. من ناحية الرواق، اللون اللي كاينه في التلامط ومخايد هو اللي عملنا خدمنا به الرواق، الرواق بيج، الرواق بيج ذهبي، حتى الترميطه فيها بيج ذهبي باش ما نهربوش الى اللوانات. مخايد تا هو بيج، الشبكة عملنا له بيج، ودائما النظرة كتكون في السرجم، دائما كتكون بيج، ما كتكونش مغلوقه. ما بغيناش نغلقوا شي لون اخر، ما بغيناش ندخلوا شي لون اخر. عملنا شي حاجة مزيونه بزاف، عملنا شي حاجة من 2021. ومن ناحية ال croisé ديال السرجم، موديل اللي كان شحال هادي كنعملوه، كنا كنعملوه croisé، فضلنا ندخلوا شي حاجة مزيونه بزاف. موديل ديال 2021 عملنا panneau بوحديتو و panneau هنايا بوحديتو ولاقيناهم مع بعضيتهم، وعندنا خرجنا تكريش مزيون، شي حاجة مزيونه بزاف. وما كونوش طاولنا عليكم، نزيدو نشرحو لكم باللي الرشاقه الذهبي اللي كاينه في الذهبي واللون في حقاوي اللي كاينه في كتاره هو اللي خدمنا به في الرشاقه باش ما نخرجوش على الوانات، نعملو شي حاجة مزيونه بزاف وباش نرضيو client ديالنا ونرضيو تا client اللي تاق فينا، وكما قالنا نخدمو له خدمنا له والحمد لله. كي خصنا ما كرهناش هادشي باش اللي كيقول لنا client نوفيو به ونعدلو به. مرحبا بكم عند علي ديكور ميموني، شكرا بزاف.